تجيب واسطة من هالحزب، وكل ما كبرت واسطتك كل ما بيهتموا فيك. نحن دايما بنركض بنطالب بالضمان وبالصحة، لأنه إذا صار لنا شيء حتى نقدر نتعالج، أو إذا أهلنا صار لهم شيء حتى نقدر نفوتنا على مستشفيات، مش تتفرج على بيك وأمك عم بيموتوا قدام عيونك على مهلك. والأحلى من هيك هو بس يبنوا مستشفى جديدة ويجوا يفتتحوها. إيه فكركم هالمستشفى عم تتعمر كرمال جمال عيوننا، ولا لأنه في صفقة معدات طبية منزوعة وراها؟ ليه ما عندنا مستشفيات حكومية كتير؟ ما يجي حدا يقول لي هالدولة ما معها مصاري تعمر مستشفيات، بس معهم يعملوا تجديد لوزارات ب5 مليون دولار. لأنه المواطن المريض إذا عم بيموت وشاف الوزارة مدهونة مثلا. مساء الخير. وردنا الآن خبر عاجل: انتشر وباء اللابليز H plus ونحن في خطر كبير. نتمنى منكم أخذ الحذر، فكان الله بعوننا جميعا. هذا كان الخبر العاجل. نعود إلى بصراحة عيشة. شكرا. لا بل لا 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 لا. هل يمكنك أن تعد لنا الطعام؟ لا. بليز. لا مش بليز. شو صار لك؟ وين؟ بليز. لا. بليز. بليز. وين؟ لا. بليز. شو صار لك؟ لماذا أنت بهذا العنف؟ شو صار لك؟ لماذا أنت تضربني يا سوبرمان؟ وين منخارك؟ إنه ذهب في رحلة. شو صار لك؟ بليز. لا. بليز. لا. بليز. لا. أي أي. لك لا. بليز. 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 تعلموا إني ضربت الآن؟ بليز. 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 لا، شو عم تعمل؟ شو عم تعمل؟ ايدك لك. بليز. شو هيدا؟ بليز. شو هيدا؟ لقد أصبحت مننا. كي. بليز. لا. بليز. لا. بليز. لا. بليز. لا. بليز. لا. بليز. كي. بليز. بليز. كي. بليز. كي. كي.